السلام عليكم البنات. بونجور تو الموند. اليوم نقدم لكم كيفية جديدة، كيفية تغيير هاد السكرية، نقولوا لها السكرية، سيتي سكريي تاع السكر. هاي ليك عندها هاد المغرفة الي روج. نغيروها لوتيليتي تاعها، سيتادير نبدلها، جو في لا شونجي لا غلوكي باه تولي un coffre à bijoux. Pourquoi je ferai ça? Parce que tout simplement le sucrier n'est pas cher, pas du tout. شريتو 150 دينار. Les coffres à bijoux ils sont trop chers. باش تشري coffre à bijoux لازم لك 400-500 دينار وطلع 400 أو 500 دينار فما فوق. دونك واش نسحقو؟ بون هادي خلاص نرميها، جون اي با بوزوان. اون كومونس. انا نبدلها هاد لا كولور. باش نبدلها لا كولور المفروض حبيتها تولي كامل كروم دون لا ميم كولور، لو ميم طون كامل. شريت هاديه هاد الصباغه طالع كروم هاوليك، شريتو 250 دينار. صح تقدري ديري به plusieurs choses. Je vais utiliser شويه برك منه pour peindre هاديه من الداخل، pour la peindre من الداخل وشويه من الخارج. الوغ وتبقى لك تلوني بها عدة اشياء. ها لا بينتور نحتاجو جورنال قديم باه ما نوسخوش. On va utiliser le journal pour peindre. والآن نبداو نصبغوها هكذا كيما راكم تشوفوا من الداخل ومن الخارج. بعد ما كملنا من الصباغه لا بينتور نخلوها تجف كيما راكم تشوفوا l'intérieur et l'extérieur. نخلوها تجف. on va laisser sécher le temps. on passe la décorer نزينو الغطاء تاعها. للتزيين نستعمل هذا الديامون. on va le coller نلصقوه هنايا في الوسط. نستعمل لا كول ا تيسو. هذه هضرتكم عليها في لي فيديو السابقين. هذه سا كوت با شير، سا كوت 20 دينار، تخدمي بها بزاف. alors on va coller au milieu. هذا لو ديامون يتباع في محلات القماش، لي ميرسوري كاين بزاف، كاين توت سورت. هدايا جبت هاد لا ديمونسيون او ميليو، وهاد الصغير اونيكمون بور كاشي لو ترو تاع المغرفه. وين تدخل المغرفه va utiliser le petit diamant. نديرو في les alentours. voilà. on va coller le diamant et ça colle très bien. là ce qui déborde, la colle qui déborde اللي تخرج في الجوانب نخلوها تبرد غير شويه ونقلعوها. نزينو هاد لي زالونتور كاع الجوانب بهاد لي بيرل. هاد لي بيرل قلت لكم تباعوا 40 دينار، وتقدري ديري به 3 كوفر كيما هادوما. alors نلصقوها تاني بلا كول ا تيسو. je vous conseille ne pas couper le fil هدايا باه تجيكم عملية اللصق فاسيل، باه ما تلصقوهمش بالوحدة هكذا. سي بلو فاسيل نلصقوهم هكذا
6 ou 5 à la fois. Voilà. هنا مازال شويه. Je vais essayer de انا نستعمل بريكي على كول تيسيو باسكو ما عنديش بيستولي. اللي عندها بيستولي ça serait encore mieux, plus facile à faire. Voilà. ونكملو عملية اللصق حتى نكملوها كامل. سي تري فاسيل إلا ما قطعناش لو فيل. سي تري فاسيل. فوالا ونكملوها كاع هكذا حتى نلحقو لا فان هاد لو ديامون. هذه هي النتيجة النهائية كما شفتوا. نتمنى يكون عجبكم. نطلب منكم الاشتراك، تابونيو لاشين تاعي لان قناه تاعي جديده. كما شفتوا un sucrier est devenu un joli coffre à bijoux. ديروا فيه لي باك تاعكم ولا لي بوكل تاعكم. فوالا سي تري سوليد، ما يطيحوش هاد لي بيرل لاصقين بيان. فوالا ما صرفتش عليه بزاف. pas plus de 100 دينار، يعني اقل من 100 دينار ورجعته هكذا. ما بقى لي غير نقول لكم الى اللقاء. نتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. مع السلامة.